أي شيء أني يعني راح أتكلم من خلال صاحبات القصة، لأن هي مو صاحبة قصة، هن صاحبات قصة. صاحبات قصة. قصة اليوم 2 دازات أخوات توأم. أي مبرر للي سوّنه مو مبرر. أي مبرر هن متكلمات بيه أثناء القصة على اللي سوّنه ليس مبرر. الحلو بالقصة وأني أقرأ بيها وأني أشيكها وأني أحللها، عرفت إنه هذا الطريق مو بس اللي دزل لي يا صاحبات القصة، ما رد أحكي هواي عليها حتى لا نحرق الأحداث. لا، طلع الموضوع مو موضوع عوز ولا موضوع فقر ولا موضوع أنا متأذاية ولا موضوع أهلي كلهم ديوثيين ولا موضوع إنه أنا رخيصة لحم. لا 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 لا، طلع الموضوع موضوع انتقام. انتقام من النفس، انتقام من المجتمع، انتقام من الأهل. كلمة انتقام تكررت بالموضوع. هاي من ناحية، خلوها ببالكم. أي مبرر لصاحبات القصة ليس مبرر على اللي سوّنه. ثانياً، التمثيل اللي راح أمثله واللبس اللي راح ألبسه والحركات اللي راح أسويها والطريقة اللي راح أتكلم بيها. يا نسيت ما جبت الهاي، أكو شامة بالموضوع، أكو شامة كبيرة بالموضوع. ما سميرة توفيق هنا ما بي حد أصعد أجيب الآيلاينر حتى نرسم شامات. شو يمسحها يخرب مكياجي؟ عوف الشامة، هاي الشامة يلا. ها، اللي شغلات اللي راح ألبسها وراح أسويها وطريقة الكلام والأسماء اللي راح أقولها، هذا ليس حكر على الجميع. أكو ناس تحمل هذه الصفة اللي هي صفة شيخة، نخليها تاج على راسنا. محترمات، خلوقات، آدميات يستحقن هذه الكلمة، لكن مع الأسف كلمة شيخة من هب ودب بقى ياخذها ويخليها لقب إله. فاللي راح يصير اليوم والتقليد اليوم والتراب اللي راح انزل عليه وطب جوا سابع قاع، مو على الشيخات المحترمات، لا على شيخات الخليج المحترمات تحياتنا إلهن الله يعزهن، ولا على شيخاتنا شيخات التاروت المحترمات تحياتنا إلهن الله إن شاء الله يوفقهن. مو إلهن هذا الكلام، مع احتراماتي للكل. هذا الكلام لناس معينة انتو أثناء القصة راح تعرفوهم منو، ماشي؟ فحتى لا يصير لغط ولا تجي المتردية والنطيحة ولا يجي المعفن الذكر اللي نادين صقارته وياخذ المقاطع وينشرها، ونادين تحكي البي خير وبي زود ياخذ هذا المقطع حسن حكيته وينشره. ماشي نادين ماشي، لأنه مع حفظ الاحترام للألقاب أكيد موجود عندي أني، لكن أكو ناس تستغل اللقب لأمور أخرى مثل الدين. شلون الدين مستغلين الأمور أخرى؟ تعرفون بعد تمام؟ اي نادين تمام حبايب قلبي انتم، بس على مود تكونون على بينه. هاي صارت حلوه، انا ما احب القهوه الحلوه.